وجود الفيلة بالجوار، لكن هناك أيضا سلبيات. الطين يبردها ويشكل حماية طبيعية من أشعة الشمس. قيس، شبيك؟ لاباس؟ مش لاباس بالله، مش لاباس. انا نقولك بطالة خدمة قدمة، نزيد طفلة اللي نحبها بعثتني. ايه صار هذيك بركة الحكاية؟ هذيك بركة الحكاية. اش تحبني زاد؟ انا عندي قروضات، واش تحب زاد؟ راني من صغري نسوفري يا نابوليتان. باهي اسمعني، انا جعت على الاخر، تحبش نجيب لك معايا بيتزا؟ انت ما تجيب لي شيء المنظر حولي. fruits de mer راه. Salut، ça va؟ اقعد اقعد سيرين، اقعد. Ça va قيس؟ الحمد لله، انا ما نتقلق شوي. نعرفكم، قيس، سيرين بنت خالتي. شنو هي زاد اسمها سيرين؟ من الصغرى الحاجة اللي تعجبني فكاري. أهلا قيس. اهلا سيرين. لطف لطف عليك، شبيك يا أخي؟ أنا متقلق برشا وكاو. ما تقوليش مدبرم كيفي. هاي بديت عاد، هاي بديت. اش قلت لي مالا سيرين، تخطبت؟ اي ما قيس في بالك dépression نتاعي الكل من الخطبة نتاعي. اي هذا باز مصاحب عليك. لا لا، اي بالحق راهو بزنس، اما mon problème il est mille fois plus profond. هاي خليتهولك اشبع بيه. إن سلوك الفيلة تجاه أمواتها تأمل. انا نعرف راهو انتوما صحاب، اما هي مسكينه من احنا صغيرات معقدة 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 على الاخر. حسينا قلت لك حتى انا قيسون mon problème il est mille fois plus profond. على عكس صح. ما بنا انت طيبتها. تي بالحق هو لو صعيب برشا معايا، ما نعرفه يحبني ما يحبك يحبك، اما انت ولا قلت لي وش يخدم هو؟ هو اوه اوه مقايلين. ها؟ شكون هذا؟ ها؟ شكون هو الراجل اللي معاك؟ لا مش راجل، قيس هذا. يا بنتي فسختك، شكون هذا؟ مش انت شديتك متلبس في القهوة تبيع في المنكر؟ منكر؟ واليوم لابس لي خطيبتي. انت باش نلبسها ما تجيش قدي. باش نعدلك مشيت. شبيكم اش فما؟ سيرين جيت في وقتك. شكونو هذا؟ مراد قال لك حتى واحد اسمه حلو برشا سيرين. قلت لك الأملاح المعدنية. قيسون. اهلا سيرين. Ça va؟ Ça va. اسمعني، مش وقيت باش تولي الامور رسمية؟ رسمية؟ هي وقيت خطبه. خطبه؟ اي وقيت خطبه صحيح، اما المشكل انه الحكاية لازمها شوية وقت، راهو مش هكاكا معناها شق ودقوا. شنو ما تحبش؟ لا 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 نحب bien sûr. ما تعرفش كيفاش نمشي انا نجيب با وانت ركح لنا الجماعة، وكل شيء لازم يصير اليوم. سلام. اهلا تا، ça va؟ يا اخي شبيكم انتم همشتوا؟ لا لا ça va لاباس. حتى شيء حتى شيء، مزروبه انا، خلينا نمشي. Bye bye. يتا يتا enfin حكيت لي على الخطبة. يا زي من اللعب بالرسمي. يا مبروك. اما تحب كل شيء اليوم. ايش تحبني نعمل لك؟ تنجمش تخطب لي انت؟ نجم، ما قداش تعطيني؟ انت نعطيك اللي تحبه، المهم اخطب لي اليوم. OK مشيت معاك، جوك احلى جو. خالتي انا برجولية جعت. اوه قريب ياكل لنا روس يا خويا، كو العيب على كو. يا اخي قولي اسمها بتاو. منين نعرف عليهم؟ انا منين نعرف عليهم؟ بالكش يتعطلوا في l'embouteillage ولا حاجة. Embouteillage؟ يا ودي الدار مقابل الدار. سامحني راني stressé وداخل بعضي. تشبيك في حالي يا ولدك، وش باش يخطبك كلوديا شي يا فر؟ اسمع لا حبوب، تعرف شو قالت له هون؟ يا خويا انا نعرفهم، اما اللي ما نعرفوش انا كيفاش طفله تجي تخطب طفل، يا اخي الدنيا تقلبت ولا شنو؟ السلام عليكم. الصلاة. تفضل تفضل يا با، تفضل تفضل. عسلامة حبيبة. شو جابوا معهم القطو والورد؟ ريت ريت والله لا فاهمة حتى شيء، مخي باش يخش انا. يا جماعة ندخلوا في صلب الموضوع. Oui bien sûr، تفضل تفضل. اي شو نقول صلب الموضوع؟ شو تقول؟ شوف تعرف كيفاش تعمل؟ اقول اني الممضي اسفله اطلب العفو ولكم جزيل الشكر سلف. سلف ولا سلفا؟ تي ودي اختنا مش هذا الموضوع. شوف شوف مش نتكلموا بصراحة توا، نفرشوها على البلاطة، عرفت كيفاش؟ احنا في صبرنا لا ذهوبات ولا مواسم ولا صالة، نحن نعرسوا على قريعة الطريق يا خويا، اللي عجبه عجبه واللي ما عجبوش يمشي يروح. صحيح. محلاها محلاها. عرفت تختار يا با، عرفت تختار. ما تخافش يا سيرين بنتي، انا ما نحطك كان في ايادي امينه. ايه تهنى. يس تهنى بس. يا جماعة جيناكم خاطبين راغبين. في أمنا حبيبة البونا الناصر. شو كيفاش يخزر لي؟ On coupe pas, comme là on enchaîne. On enchaîne. جيناكم خاطبين راغبين في أمنا حبيبة البون. يا جماعة يا جماعة عاود عابين. معلش.